السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم الشيرات، كي راكم الزينات؟ ça va لاباس؟ الحمد لله يا ربي. ان شاء الله يا ربي يدخل عليكم هذا الفيديو بالصحة والهنا ان شاء الله. كما راكم تشوفوا حبوباتي، جبت لكم حاجة تخلع لكم قلبكم، حاجة تبرد لكم قلبكم. جبت لكم salade de fruits، يعني تشري غير زوج حبات هاك وزوج حبات هاك، وانتيا درتي حاجة باردة تتبردي بيها مور الفطور ان شاء الله. كي تفطري وتكملي وتصلي صلاتك وكاع، تجمعي على كاس تاع salade de fruits، شنو نقول لك، الغمة يقلع حالك. هنا كيما راكم تشوفوا زوج حبات banane هكا، تقطعيهم مكعبات كاع صغار هكا. انا قسمت على زوج، والطرف اللي كنت نشوفه هكا غليظ نعاود نقسمها على زوج ونفتها هكا مكعبات ونديره في ال bol تاعنا. هنا بغيت زعما نخدم باليمنى، لقيت روحي ما عرفتش، عاودت وليت غير اليسرى. شوفوا هنا تاني جاتني غليظه، هيا راني نقسم فيها على زوج باش يجيني، باش الحبة كي ديرها في فمك تذوب، ماشي ديرو شلك شلك. هنايا شا نديرو باش الليم تاعنا ما يكحلش والتفاح ما يكحلش؟ تجيبي حبه ليم هكا تكون كبيرة، تعصريها كاع كيما جات، باش كي تنقي الليم تاعك قلت لك ما يكحلكش تمتم، والفواكه تاعك تكون محافظة على اللون تاعها. قلت لكم عصرتها كاع. من بعد نجيبو دوك زوج حبات تاع تفاح نقوهم. انا نعرف بلي كاع تعرفوا ديروها، زعما غير هكا، غير باش للمبتدئات دوك الصغارات وكاع، فهمتوا. من بعد تاني حكمت كيما راكم تشوفوا حبه تاع تفاح تاني، قطعتها تاني مكعبات صغار كيما راكم تشوفوا في la vidéo. وانتي راكي اختي باغية ديريهم غلاط تاني، حتى واحد ما يسالك في التقطاع. انا عطيتك الفكرة وانتي طبقي شا عندك. هنا تاني نقيت التشينه تاعي كاع، ايا تحطيها في ال bol بيها بالماء تاعها. وهذه la salade de fruits ما فيها يايورت، ما تروحي تشري يايورت، ما تروحي تشري عصير، ما تشري والو. هذه غادي نديروها بال sirop، يعني السكر والماء. شوفوا هنايا تاني قطعت les fraises، غسلتهم، غسلوهم les fraises، عندك تقولي نديرهم direct تاني مكعبات صغار. هنا قلت لكم غادي نكمل انايا ومن بعد نعاود نوليكم باش الفيديو ما يجيكمش طويل. هنا قطعت كاع الفواكه تاوعي. دروك نقعدو التحتاني نجيبوه من الفوق والوسطاني نهودوه منا، نخلطو، نديرو تحريكه خفيفة باش كلشي يتخلط، كيما كنا بكري نلعبوا بالكارطه ونخلطوها. شفتوا الكارطه تاع البزوز كي كنا كي نصومو لبدا، ما كانش اللي ما كانش عندها كارطه في الدار باش تلعب بها هي والشيرات هكا. هنا ال sirop تاعنا شا هو؟ غادي ندير انا 3 مغارف تاع سكر، مغرف كبيرة تاع ماكله، وانتي على حساب الكمية اللي درتيها. انا درت تاع زوج حبات زوج حبات، وانتي الكمية اللي درتيها، الا قللتي قلي السكر، ولا كثرتي كثري السكر. هنا درت 3 مغارف تاع ماكله سكر، ودرت كاس تاع ليموناد دوك هادو كبار تاع ما. علاه ما نديروش العصير؟ لخاطرش غادي كي نديرو هذا السكر ونديرو الماء، نعرفوا بلي الفواكه ال fraise يطلق الماء، التشينه تطلق الماء تاعها، التفاح يطلق الماء، وال banane تاني يطلق الماء، يعطونا داك العصير. هذاك العصير اللي تشريه، هادو الفواكه بروحهم يطلقوا لنا العصير. شوفوا هنايا بدا كي درت فيها السكر وقعدت نخلط فيه، السكر كي شغل قاعد يحمى من نقعدو نخلطو، اما لا قاعد يذوب، وزدنا كاس تاع ماء. هذا ما كان، وديري احسن وابرد التحلية هاكا. شوفوا هنايا تاني نعاود نخلط ونعاود نحط داك الماء اللي بقى لي. شوفوا هذيك هي الجغمه اللي بقات، راني عاود درتها معاكم وريت لكم بلي الكاس درته complet. ودوك نعطيكم العبر كيش تعرفوا. شوفوا هنا ستفت كاع التحلية الفواكه تاوعي. شوفوا الماء كي راه معاها، راه niveau مع الفواكه. الماء اللي درته راه niveau مع الفواكه، ما ديريهاش تعوم وما تقليهاش تاني، ديريها niveau، ديري الماء niveau مع الفواكه هكا. شوفوا هنايا، شوفوا جات واحد salade de fruits، شنقول لكم باردة بارد، surtout كي ديريها في الفريجيدان تبرد. شنقول لكم، شفتوا هنايا العبر اللي عطيتها لكم، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. هنا شادر درت لها papier film كيما راكم تشوفوا، وخليتها تخليها 4 سوايع 6 سوايع هكا. انا درتها على 3 وكليناها على 10 تاع الليل، يعني حتى صلينا العيشة تاعنا وكملنا عاد جبتها وقعدنا ناكلو فيها. لقيت ال sirop، شوفوا خرج فيها واحد ال sirop، شنو نقول لكم. شوفوا هنايا كلشي داب عندكم هنايا كي راهي عاقده، بلا عليك يا يوخت، بلا عليك تروحي تشري العصير. زعما هنايا الا درتي العصير. ودرتي فيها الياغورت تكلفي على روحك. بصح الا درتي هكا غير زوج حبات، زوج حبات تاع banane، زوج حبات تاع تفاح، زوج حبات تاع تشينا يكونوا كبار، ايا تنقصي على روحك الياغورت وتنقصي على روحك العصير. هنا تحكمي les verrines تاوعك. شوفوا هنا العصير ال jus اللي طلقته هنا، ما شاء الله روعه روعه. هنا راني نوري لكم عن قرب غير باش تشوفوا. هيا وديري على حساب كمية افراد العائلة تاعك. انا هادوك زوج حبات banane كبار وزوج حبات تفاح تاني ملاح، ودرت قابصه تاع les fraises قلعت منها غير حبات باش ندير التزيين من الفوق، ودرت تشينا ربع حبات بصح هادوك صغار غير كانوا بالك يبانوا لكم كبار، انا درتهم صغار. وإلا بغيتي تشري زوج حبات كبار كيما تشري زوج حبات banane وكاع، فهمتوا؟ هادو ديروا لكم 6 كؤوس كيما هكا فيها بركة. والكاس الله يبارك راه معمر، والله الا راه معمر. وداك les fraises اللي بقالي راني ندير التزيين به من الفوق. ودرت هادو تاع ال gaufrette هكا، والتزيين يبقى على اختيارك انتي. ولا ما بقالكش les fraises زعما درتيه كاع تاني ما ديريش، راكي غير انتي ولوليداتك، ماشي شرط عليك ديري التزيين من الفوق. غير حنا والفنا زعما العين تاكل قبل الفم، هذا ما كان. الا قلنا نوعوا ولا نزينوا غير باش يفرحوا بينا وليداتنا ويشكرونا ولادنا. هادو هما الكؤوس تاعنا اللي درناهم، ان شاء الله يا ربي يكونوا عجبوكم. ايا وتاني قلت لكم تشرو، شوفوا هنايا ال gaufrette كي داب تشمخ ماشي داب. المهم تنوعي المائدة تاعك زعما تاع سهره رمضان تاع مور فطور، ماشي غير شامية شامية. هذيك اللي تشري شامية روح شري شوية banane شوية تفاح كيما قلت لكم هكا تقطعتي. شوفوا هنايا ال sirop اللي طلقاها لنا، شفتوا؟ وجات بنينه بزاف. هذه هي المهم والمفيد في هذه الوصفة. دروك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، وسلام.